هي فيها المشكي ما عادش تمشي لحالها. بتعرف شو قال لي رفيقي تعمل؟ روح على Target اشتري ماسك جديدة، ارجع على البيت حط الماسك القديمة ورجعها. والله بتزبط، قال كل العالم بتعمل هاي هيك. هن ما بيفتحوا العلبة. تخيل انت عم تشتغل ب Target، لك خلق تفتح العلبة وتشوف اذا بعدها. شباب سمعني هلا. okay خليني سمعك. بلا ما نيجي محمد. نيك اخته لهيدا اللي هون. مش عم يلعب مع ايري. nice. oh my God معي تعمير، fuck. لازم اقتله ضروري، اللي بكون مخبى هون اخش ليدي. طيب راح له باب. عم بيحطش الشرموطة تبعي.